السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الاحوال ديالكم؟ مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وكنتمنى احوالكم كلها تكون مزيانه ان شاء الله. كنتمنى اي واحد يلا شاف القناه ديالي يشجعني ويدير لي لايك وتعليق واشتراك فضلا وليس امرا. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وكنتمنى احوالكم كلها تكون مزيانه ان شاء الله. اليوم جيت نهضر لكم على واحد المشكل تقريبا لاحظت عند بزاف الناس وانا منهم. وانا ما كنهضر على اي حاجه كنهضر عليها كنكون ديجا انا استعملتها. المهم باش ندخل لكم في الموضوع، كنهضر على طاني الاذن. طاني الاذن هي كاينه تقطيره ديال طاني الاذن، نقربها لكم مزيان قبل ما نبدا نهضر عليها. شفتوا الاذن شفتوا الطاني اللي خارج منها؟ هاد التقطيره ديال طاني الاذن. كيما كنستعملوا تقطيره ديال الالم ديال الاذن، اكتشفت ان كاينه تقطيره ديال طاني الاذن. انا نفسي ما كنتش عارفه بان كاينه تقطيره ديال طاني الاذن صراحه. هاد التقطيره ديال طاني الاذن زوينه بزاف، انا استعملتها هذه صراحه اول استعمال ليا. هاد الباكيه باقا ما حليتهاش، خديت جوج حليت هاد الباكيه. ها هي الشكل ديالها من الداخل صراحه زوينه. انا في الاول ما كنتش عارفه انا اصلا كاينه تقطيره ديال طاني الاذن. حنا كنعرفوا ملي شي واحد كيضرو ودنيه كياخذ التقطيره العاديه، يعني حنا كنا المغاربه كنعرفوا هذا الشيء، ما كنمشيوش للعنطبيب، كنمشيو ناخذوا تقطيره الحمد لله ملي كديرها كيفوتك الالام. وانا خصوصا ديك التقطيره ديال الاونتيبيو صراحه زوينه، وبزاف انواع ديال التقطيرات زوينين كديريهم بودنيك الحمد لله كيفوتك الحال. ولكن ما كنتش عارفه ان كاينه تقطير ديال طاني الاذن. حتى قالت لي اختي، قالت لي لا حنا عندنا هنا برا تقطيره ديال طاني الاذن موجوده، يعني كتشرى بحال التقطيره العاديه. ملي كيبقى مثلا كتمشي لعند الطبيب ما عندك نقص في السمع، ما عندك يعني كدوزي كديري كلشي، ولكن داك طاني الاذن ما كيحيدش. بزاف الناس انا لقيت عندهم هذا المشكل، ماشي غير انا، بزاف الناس عندهم هذا المشكل ديال طاني الاذن، ما كيحيدش لهم الاذن ديالهم واخا ولا كيبقى. صراحه هاد التقطيره ديال طاني الاذن زوينه بزاف وكينقص طاني الاذن. ومع الاستعمال انا يلاه استعملتها وقلت علاش لا نقولها للناس، نعلم المتتبعين ديالي، وان شاء الله ملي نكملها نقول لكم النتيجه. المهم دابا الحمد لله شويه صراحه شويه على الاول، ولكن كتديريها مثلا 15 يوم وكتحبسي حتى كدوز واحد المده وتعاودي ثاني ديريها. حيت هي هاد التقطيره ديال طاني الاذن فيها المكونات اللي كيحارب طاني الاذن. يعني ملي تشريها، يعني قبل ما تشريها، يعني باش تكوني يعني متاكده 100% بانها ما كاين ما عليها حتى ضرر عليك، سولي الصيدلي، سولي الطبيب ديالك. راه الصيدلي هو تسوليه راه هو يعطيك المعلومه ديالها، وتقدي ما تلقايهاش راه يضمن يديها لك، ولا عنده الناس صحاب برا يجيبوها لكم حيت هما كتباع عندهم بحال التقطيره العاديه. صراحه زوينه ومفعوله الحمد لله، يعني مع الاستعمال المتكرر راه الحمد لله ينقص لك الصداع. صراحه انا درتها وقلت علاش لا. انا علاش دايره هذه القناه؟ باش لا كانت شي حاجه مفيده وفادتني نعرف بها الناس، وخصوصا انا عارفه بان بزاف الناس كيعانيوا من طاني الاذن. يعني حنا عارفين هذا الشيء، تقريبا كتلقى الا ما قلت نص المغاربه كيعانيوا من طاني الاذن. قلت علاش لا. وبزاف الناس ما عارفينش، وانا متاكده ما عارفينش راه كاينه تقطيره ديال طاني الاذن، وانا منهم. ومني عرفتها واستعملتها ونقول لكم راه عامره حتى الفم، راه باقا عامره حتى الفم. استعملتها الحمد لله. ودابا حيت والطريقه باش كديريها بعدا، ملي كديريها في الاذن كتسكي 5 دقائق، ماشي غير كديريها وكديري الاذن الاخرى كما كنديروا في التقطيرات العاديه. عا كنديروا هاد التقطيره دقيقه وكنعاودوا نديروا التقطيره الثانيه. كدير التقطيره وكتسكاي شويه تقريبا 5 دقائق 3 دقائق، انا كنخليها 5 دقائق ما تابعني حتى حاجه. وكندير التقلوده الاخرى ثاني كنتسكى حتى كتدخل وكدير المفعول ديالها مزيان، حيت غير كتسكي كتهبط التقطيره، تخليها حتى دير المفعول ديالها وديري في الاذن الاخرى. صراحه زوينه وصراحه نقصت لي طاني الاذن. وانا ملي غادي نكملها في الاستعمال ونداومها غادي نقول لكم النتيجه كي دايره. وكاينين الناس من اول استعمال حيت ماشي كلشي بحال عندهم الطاني، كاين عندهم الطاني دغيا عبدت بها التقطيره يقدر يتعالج، كاين عندهم طاني عندهم مشاكل في الاذن، يعني كل واحد وصحته. المهم التقطيره غير مضره ويقدر يديرها اي واحد
وقبل ما تشريها باش تكوني مطمئنه على نفسك، غادا تسولي الصيدلي، غادا تسولي الطبيب وغادي يقول لك عليها. صراحه هاد التقطيره زوينه وفادتني، وانا نقول علاش لا. انا متاكده بان بزاف الناس ما كيعرفوش على هاد التقطيره ديال الاذن، ما عارفينش عليها وما عارفينش راها كاينه اصلا. حنا كنعرفوا هذيك التقطيرات العاديين ديال الاذن، ما عارفينش ان كاينه تقطيره ديال قانين الاذن. قلت علاش لا، حنا علاش جينا لهاد القناه؟ غير باش نفيدوا بعضياتنا ونفيد المتتبعين ديالي ونفيد الناس الجداد اللي غادي يتبعوني. وكنتمنى اي واحد يلاه شاف القناه ديالي يدير لي لايك وتعليق واشتراك فضلا وليس امرا. المهم هادشي اللي كاين، هذه هي التقطيره. قلت علاش لا. صراحه ها هي نعاود نوريها لكم المتتبعين، حيت كاين هاد اللي كيعانيو من طاني الاذن رجال ونساء. شوفوها هو الطاني الخارج من الاذن، يعني هاد التقطيره ديال طاني الاذن ومزيانه صراحه، ما تخسر والو. سولوا، وكاين اي صيدليه فيها صيدلي سولوا، راها زوينه. وانا استعملتها، انا شريتها باش تعرفوا راها. خديت جوج، هذه باقا ما حليتهاش، هذه حليتها واستعملتها. صراحه زوينه، ولا عندهم الناس حابه يجيبوها ليهم راها زوينه صراحه. وما عندهم موجوده بحال التقطيره العاديه، حتى حنا راه عندنا موجوده الحمد لله، ما تلقاوش مشكل انكم تلقاوها. المهم هادشي اللي كاين. قلت علاش لا. انايا يعني تعطاتني انني تعرفت على هاد التقطيره، حيت بزاف الناس ما كيعرفوش انا راه كاينه التقطيره ديال طاني الاذن. بزاف الناس، وانا متاكده من هادشي بزاف الناس ما عارفينش. قلت علاش لا، نعرف المتتبعين ديالي ونقول لهم راه كاينه تقطيره ديال طاني الاذن، اللي بغى يمشي يشريها واللي بغى يسول الطبيب ديالو واللي بغى يسول الصيدلي. صراحه راها زوينه بزاف وغادا تفيدكم. استعملوها وردوا عليا الخبار وقولوا لي شنو هي النتيجه. المهم هادشي اللي كاين. هذه هي المعلومه اللي بغيت نوصل لكم، لانني متاكده بان بزاف الناس ما عارفينش راه كاينه تقطيره ديال طاني الاذن. المهم هي راه صنع برا، يعني تقدروا تستناو شويه. الا خديتوها من عند الصيدله غادي يقول لكم بلاتي تنضمون لكم عليها، ولكن ماشي مشكل. المهم كاينه الناس، بزاف الناس اللي كيعانيو من طاني الاذن غادي يفرحوا لهاد التقطيره لانها زوينه. شري انت غا وحده واستعمليها، ولا عطاتك نتيجه تولي تشري وحده وتحطيها في الدار. صراحه هادشي اللي كاين. بحال التقطيره ديال الاذن اللي حنا كنستعملوا العاديه. انا التقطيره الاذن اللي كنستعمل العاديه راه ما كنلوحهاش وكنبقى نستعمل فيها، والدليل انا بعد ما كتعطيني ماشي داك الصداع، داك الشيء كنديره كيفوتني الصداع صراحه. ملي كتخوا الا لا قدامت فاتت مده، يعني شفتها فاتت مده كثيره كنلوحها واخا تكون لاضت باقا ما قدامتش. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى نكون فدتكم بهاد النصيحه، وكنتمنى انكم تشجعوني وديروا لي لايك وتعليق واشتراك فضلا وليس امرا. المهم كنتمنى تكونوا بخير، وكنتمنى احوالكم كلها تكون مزيانه ان شاء الله، وكنتمنى تشجعوني. وهذا الشيء اللي كاين. انا اي حاجه جديده كنقدمها لكم، اي حاجه مفيده كنقدمها لكم، وما كنقدم لكم حاجه كنكون انا ديجا استعملتها. يعني ما كنهضرش على شي حاجه انا ما استعملتهاش، يعني ما كننقصش في شي حاجه ما استعملتهاش. الا قلت هضرت على شي دواء ولا على شي فيتامين كنكون انا ديجا استعملته وكنكون ديجا عندي خبره عليه، يعني ديجا يعني سنين وانا مستعملاه. يعني بحال الكالسيوم من 2015 وانا كنستعمل فيه، يعني ما هضرت عليه حتى لدابا. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا بخير، وكنتمنى احوالكم كلها تكون مزيانه ان شاء الله، وكنتمنى نكون فدتكم بهذه المعلومه. والسلام عليكم.